لو ريفلكس ميدولير التمارين ديالو تتبلوكاو فيها مجموعه من التلاميذ وفينالمون تيضيعوا نقاط كثيره في الفرض ولا في الامتحان. الا عندك حتى انت مشكله فيها ما عليك الا تتبع معنا حتى لاخر هذا الفيديو وما يبقاش عندك اوكان بروبليم فيها. نبداو بهذا لو شيما اللي تتلخص كاع الاعضاء اللي تدخلوا في هذا لو ريفلكس مع لو تراجي دي انفلو نيرفو. نمشيو معها دقه دقه. هاد الحركه اللي دارت هاد لا بيرسون لورسكيل ا روتيري سا مان رابيدمون هذا سي ان موفمون ريفلكس. لي زيليمون اللي دخلوا فيه عندنا لا بو اللي فيه لي ريسبتور سنسيتيف كي اون ريسو ليكسيتاسيون واللي غيتكون فيهم ان انفلو نيرفو نقولوا عليه سنسيتيف واللي تنسميوه حتى ان انفلو نيرفو سنتريبيت لان هاد الانفلو غيمشي لو سونتر نيرفو اللي هو هنا لا مويل بينيير. ولكن قبل ما توصل لا مويل بينيير تدوز هاد الانفلو نيرفو سنسيتيف ا ترافير لو نير راشيديان اللي كيف ما كتشوفوا فيه دو راسين une postérieure ou dorsale et une autre racine antérieure ou ventrale. في الرسم سهل تعرفهم وتميز بيناتهم. ديما لا راسين بوستيريور هي اللي فيها لو غانغليون سبينال وهي اللي تيدوزو منها لي انفلو نيرفو سنسيتيف لان هاد لا راسين بوستيريور عامره بلي فيبر نيرفوز سنسيتيف. ومنين توصل هاد لانفلو نيرفو سنسيتيف لا مويل بينيير تتحولها لان انفلو نيرفو موتور واللي تنسميوها حتى ان انفلو نيرفو سنتريفوج لانها غتغادر لو سونتر نيرفو اللي هو لا مويل بينيير. ديما عقلوا ان لانفلو نيرفو سنسيتيف تتمشي فير لو سونتر نيرفو داكشي علاش كنسميوها سنتريبيت. اما لانفلو نيرفو موتور ديما تتغادر لو سونتر نيرفو داكشي علاش كنسميوها سنتريفوج. هادشي شفتوه حتى في لا سنسيبيليتي كونسيونت ولا موتريسيتي فولونتير. المهم قلنا ان لانفلو نيرفو موتور كيت لا مويل بينيير وغيدوز ا ترافير لا راسين انتيريور لانها تتكون عامره بلي فيبر نيرفوز موتريس وتيدوز ا ترافير لو نير راشيديان باش يوصل هاد لانفلو نيرفو موتور لو موسكل كي ليفيكتور موتور كي فا افيكتوي لو موفمون. الا تطلب منك ترسم لو تراجي دو لانفلو نيرفو لور دان ريفلكس خاصك ترسمو بكل سهوله كيف ما درنا دابا. وما تنساش هادشي اللي قلنا ان لا راسين بوستيريور دو نير راشيديان هي اللي فيها لو غانغليون سبينال تيدوزو منها سولمون لي انفلو نيرفو سنسيتيف اي با دانفلو نيرفو موتور وتبين بلي فلاش ان هاد لانفلو نيرفو سنسيتيف فا فير لا مويل بينيير كيف ما وضحنا هنا بلي فلاش بلو. اما لانفلو نيرفو اللي غيخرج من لا مويل بينيير غيكون موتور غيدوز ديما من لا راسين انتيريور اللي ما فيهاش لو غانغليون سبينال. وهو واضح على لو شيما لو تراجي دو لانفلو نيرفو موتور بلي فلاش روج. منين تنشوفوا هاد لو تراجي دو لانفلو نيرفو سنسيتيف اي موتور اللي واضح في الرسم باين بحال قوس ان ارك داكشي علاش كنسميوه لو تراجي دو لارك ريفلكس قوس الانعكاس au cours duquel l'influx nerveux sensitif est réfléchi en influx nerveux moteur. وكيف ما كنشوفوا ان هاد لو نير راشيديان renferme des fibres nerveuses sensitives et des fibres motrices. هذاك الشيء علاش كنسميوه ان نير ميكست عصب مختلط تيدوزو منه لي انفلو نيرفو سنسيتيف اي لي انفلو نيرفو موتور. دونك هاد لو نير راشيديان اللي فيه لي دو تيب دو فيبر سنسيتيف اي موتريس منين تيوصل حدا لا مويل بينيير تينقسم لدو راسين. بالنسبه لا راسين بوستيريور تيدوزو منها هي لي فيبر سنسيتيف اما لا راسين انتيريور فمجمعين فيها غير لي فيبر موتريس. دونك دابا الا لقيتي بحال هاد لو شيما فشي تمرين تيطلب منك لا ليجوند tu peux la légender facilement. ها هما لي فلاش واضحين اش تيمثلوا. تطلب منك ترسم لو تراجي دو لانفلو نيرفو يمكن لك ترسمو بكل سهوله. تطلب منك لو تيتر اش تقول ce schéma est une coupe transversale de la moelle épinière. إلا تطلب منك شنو تنسميو لو تراجي دو لانفلو نيرفو لور دان ريفلكس قلنا تنسميوه ان ارك ريفلكس. تطلب منك تعطي الشيما تتبين كاع لي زورغان اللي كيدخلوا لور دان ريفلكس غدير هادي. عندك تكون عييتي كمل معنا لا فيديو مازال المهم ندوزولو دابا. شوفوا هاد لو schéma c'est une coupe transversale de la moelle épinière.
شنو تسميو هاد لا racine؟ Oui, c'est la racine antérieure لأن ما فيهاش le ganglion spinal. شنو قلنا الدور ديالها؟ À travers cette racine passent les influx nerveux moteurs. مزيان. إلا لقيتي في التمرين تيقول لك أن هاد لا racine est sectionnée. كيف ما كنشوفوا في لو شيما إلا تقطعت هاد لا racine اش يحدث؟ La section de la racine antérieure entraîne la perte de motricité, donc paralysie des muscles innervés par ce nerf, mais il garde la sensibilité. لأن هاد la racine antérieure قلنا عامرة بلي فيبر موتريس. منين قطعنا هاد la racine تقطعات معها لي فيبر موتريس اللي فيها. دونك هاد لانيمال اللي درنا له هاد القطع ما غيبقاش يحرك العضله اللي مرتبطه بهاد لو نير اللي قطعنا له لا racine antérieure ديالو. داكشي علاش قلنا ان هاد لا سيكسيون غتسبب في لا باراليزي دي موسكل انيرفي بار سو نير مي il garde la sensibilité لان لا راسين بوستيريور اللي تيدوزو منها لي انفلو نيرفو سنسيتيف ما مقطوعاش دونك تتبقى لا سنسيبيليتي اما لا موتريسيتي تتوقف. فهاد لو شيما عندنا لا راسين المقطوعه هي لا راسين بوستيريور اما لا راسين انتيريور ما مقطوعاش. يمكن دابا تقولنا اش غيسبب هاد القطع؟ بما ان لا راسين بوستيريور فيها دي فيبر سنسيتيف يعني غيدوزو منها لي انفلو نيرفو سنسيتيف. منين قطعناها يعني قطعنا لي فيبر سنسيتيف دونك با دانفلو نيرفو سنسيتيف. وبالتالي هاد لانيمال اللي درنا له هاد ليكسبيريونس غيفقد الاحساس لا بيرت دو لا سنسيبيليتي. ولكن بما ان لا راسين انتيريور ما مقطوعاش il va garder la motricité. Donc la section de la racine postérieure provoque uniquement la perte de la sensibilité et pas la motricité. Donc إلا كان القطع في la racine antérieure بوحدها هذا غيسبب فقدان الحركة والاحتفاظ بالإحساس. أما إلا كان القطع في la racine postérieure du nerf rachidien غيسبب فقدان الإحساس والاحتفاظ بالحركة. ولا قالوا لك في التجربة داروا لا سيكسيون au niveau du nerf rachidien شنو غيسبب؟ تنعرفوا ان لو نير راشيديان فيه لي فيبر سنسيتيف اي لي فيبر موتريس. الا تقطع هاد لو نير راح يتقطعوا معاه لي فيبر سنسيتيف اي موتريس اللي فيه شي اللي غيسبب فقدان الحركه والاحساس بجوج بهم. دونك لا سيكسيون دو نير راشيديان entraîne la perte de toute sensibilité et de toute motricité. بعض التمارين بالاضافه لي سيكسيون اللي هضرت عليهم دابا يمكن يزيدوا حتى ليكسيتاسيون. بحال هنا après la section de la racine antérieure on excite le bout périphérique ou le bout central de cette racine sectionnée. يعني بعد ما قطعنا لا racine antérieure غنهيجوا الجزء المحيطي او الجزء المركزي. تنعرفوا ان à travers cette racine passent les influx nerveux moteurs qui quittent la moelle épinière vers le muscle. منين قطعنا هاد لا racine si on excite le bout central وتنسميوه le bout central لانه مازال لاصق في le centre nerveux يعني الجزء اللي مازال لاصق في la moelle épinière. donc si on excite هاد le bout غيتكون فيه un influx nerveux moteur. لكن هاد l'influx nerveux moteur كيف ما وضحت بهاد لا فلاش خاصو يمشي لو muscle ولكن ما غيمشيش لان المسلك اللي غيدوز منه مقطوع. Donc l'excitation de ce bout central reste sans effet ما تيعطي حتى شي رد فعل. Mais si on excite le bout نقول دابا périphérique هي هاد l'extrémité اللي ما بقاتش متصله بلا moelle épinière ولكن راه مازال متصله بلو muscle. Cette excitation va entraîner la naissance d'un influx nerveux moteur وفي هاد الحالة هاد l'influx nerveux moteur غيكمل الطريق ديالو باش يوصل لو موسكل لان لي فيبر موتريس اللي غيدوزو منها ما مقطوعاش وغيبان هاد رد الفعل بلا كونتراكسيون دو موسكل. نشوفوا نفس الشيء بالنسبه لا راسين بوستيريور. تنعرفوا ان تيدوزو منها لي انفلو نيرفو سنسيتيف vers la moelle épinière. Après section de cette racine, si on excite le bout périphérique يعني الجزء اللي ما بقاش مرتبط بلا moelle épinière بعد ما قطعنا هاد لا راسين في هاد البلاصه اللي درنا فيها ليكسيتاسيون كيتكون فيها ان انفلو نيرفو سنسيتيف اللي مفروض يتجه لا مويل بينيير ولكن ما غيوصلش لا مويل بينيير لان التراجي اللي غيدوز منه مقطوع. واش هاد ليكسيتاسيون تسبب شي حاجه؟ نو. l'excitation du bout périphérique de la racine postérieure reste sans effet
مي l'excitation du bout central اللي مازال لاصق مع لا moelle épinière l'influx nerveux sensitif اللي غتكون هنا تقدر تكمل طريقها لا moelle épinière اللي غتحولها لان influx nerveux moteur غيدوز من la racine antérieure ويمشي le muscle qui va se contracter. Donc l'excitation du bout central de la racine postérieure provoque une sensation de douleur légère avec mouvement. يعني هاد l'excitation غتسبب في إحساس ضعيف بالألم وحركة. دابا سي سور غتجاوب على هذا التمرين بكل سهوله باذن الله. نتمنى ان هذا الفيديو يكون فاتك بزاف وتكون لقيتي فيه الاجوبه لكاع التساؤلات اللي كانت مبرزطاك في لا بارتي ريفلكس ميدولير. مي الا كان عندكم دوطر كيسيون نيزيتي با يمكن لكم تكتبوها لي في كومونتير. Et je vous souhaite bonne chance.